سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركبو نيشانا لي بيتساب كمي تخانو كل سلام اكزابير مسكن بوكني سلامي نسخاتكم وين ببزلكم هو سلامكم بس احترف كل اللي وبعلت ملو تسفعية انكو عدما ناوشانا لي بالسلام مساقم نايلو معنتي فيديو نازو خوين كعادك عبيد وي معري بناي حتتاتكم مسارتي مبل بارت سري سرح زلخو كاف سرات سكاف فينيشنج ناي 140 كاري سرح لنا لكم نيركم ناي سرات سريحة نيرة ناي مهدم سريحة نيرة حزر ما ناي فينيشنج ناي بلوكيت ناي ملمزئي ناي خزعة زيقون سلست بارتي فور يحسر حزر لكم مالتيو حزر ما ناي سيراميك يكسرح لكم سيراميك بزيكا مربع نربعتي انكلاس كابشن تبيتو نديك ارشي اخلنا نزول حبيرنا كرينا اسكعبير يخصعبنا هذا كتاتلو بأخرتي عدب نشانا لي حدش تزخنكم سبسكرايب نبرا زخنكم كعال لايك شر بمقبر نخطها براتاتعني بتحتنا يلاو لايك شر نتقور لي كابل بلا مسكنكو يا سنايت انحيث سناي مكتتال امباركس كبرات حواتي لو معنتي واقع ناي فينيشنج سراحتي كرئنا بايزوي ناي فينيشنج سراحتي تقاصر كايو دان بتعمل بزح سراحتي زلو فينيشنج مالت قلم فينيشنج يو سيراميك فينيشنج يو ناي بورد سراحتي ناي جبسامات قرص عرص موزع مالتيو ناي مبرحتي بزح نقر يزلو ناي ما يزرقح تبعلو ما يزرقح ناي شنتويت ناي كيتشن نستات كوندي تجمر بزح نقر يزلو نا زرو زرو خاواتهم لو ما عندنا ناي سيراميك نسرح مو كاوخ عنك أتقيلنا دمو ناي قلمنا ناي مبرحتي زرقحتا بقى ناي فينيشنج تقاصير يود احد سيراميك ناي سيراميك نسرح لنا غورو قدم سيراميك تايل اللي مثلكم تمربات وقروا كاو سيراميك بس غوركم دمو غونا زكولو كتغبر زنصلمت غونا كتغبر دمو انتن تغبر مالت وقروا እና حد ገንዘብ ነናይ ባዓተን ገንዘብ በቃ ነቲ አመግበሪ ገንዘብ በጣም ብዙሕ ይዝወደካና ዝሮ ግን ብዙሕ ገንዘብ ዝውድ ዕብይ ዘለ ስራሕ ናይ ሰራሚክ ያ ፊኒሽንግ ሞ سيراميك بهالكل بتعمي قليل يسمعك هورو باي ذا واي سيراميك كتغور نربعة خلاص اسكاب حزو اسكاب سرحتنيو اسكاب سمينتو اسكاب سيراميكو حد هدم يهدمكم مالتي بأونت يزولكم نايميت نربعة كاري سرت سريتكم كولن تطوب لكم تنيركم مالتي أبلع حزة كولن تطوب الجو تنيرس ناي سيراميك حز أدميركا سمينتو سرحتنيا سيراميك بعلو دميركا مالتيو حد هدم يهدم قليل يمسلك أونت ويا سيراميك زلو بتعمي خبير انك نقركم سيراميك حزن كاريك ندين هو قاتلكم نسكا كلتش حنت شاعتن ميتن كلتش حشو منتن حمساني زنيو كلتش حشو منتن كلتش حنشو عتن ان سوسا زبهالي سوسا زبهالي ستري ولهم سوسا يبهال ازي بحرف خينس برو ما اينا غزينايو باررتي افت الشع ساعات باررتو خينس لما نيرو حزر ما اررتي يلم برو ما خينس لما صلو مالتي كلتش حنت شاعتن ميتن تي مبل كالا درجة زلو حرف زويلة دمو حرفا في خوانن جد أيين صبارقن تنكاريو تيكنسو حدا عينتي وزي كتفلت وزلكم لما تنا حرفا في كاك قدامينا كالا علم زي سرعو تنكاريو حدا عينتيو درجته ون حدا عينتيو تايدا أيين يجقرو زي قلتش عند شاعتن زبهال تقدها ما يزولو ولا ما تسيب دعمي إنها دمو ينصبارق بلج نايم بالنت بقى بره نجاريو كاو ناي 5 قرش لينت غيرهم مالو حزن ناي 200 قال نيرو حزن ناي 5 قرش لينت غيرهم مالو تا بروما خينا حرفاف دبن زلت مالتي اسرمو تايو اين صبارقن دبن يلس هسس بلايو እና እዘይ ልዩነቱ ዝረዝሮ አነ ዘንጸባርቅ እየዝደሊ ቆንጆና ዓይኒ ዝስሕብ ዘንጸባርቅ እየዝደሊ ለማጽተልኩም ምንም ዋጋ ሓደ ዓይነት እዩ ድሌትኩም ክትገጹ ትኽእሉ ኢኹም ግን ደሞ ያው ቆልዓ ገለ ወይ ከዓ ዓብይ ሰብ ተልይዎ ንኸይንሸራትት ይምበር እና ከምዚ እዩ ዝረዝሮ ኣብቲ ዋጋ ክነግረኩም ደልየ ማለት እዩ እና ክንደይ ቅርሺ ኣኽለና ንትብሉ ደሞ 140 ካሬ ዝረዝሮ 5 ክላስ ጎርዎ 4 ክላስ ጎርዎ 3 ክላስ ጎርዎ 140 ካሬ ንሳ ባዕሊታ እያ ብኤልሸት ስራሕቱ ኮይና ኣብ ልዕሊ 98 ካሬ ወይ ከዓ እስካዕ 100 ካሬ ዝዓረፈት ህንፃቱ ኮይና حزن أبنت سالون 32 كاري مبزحتو كاب 26 سكاب 3 كاري يسرحو زرو جن التقلاي مالتيو بكاري يسرح نكاري حزي كلتش عند شعة ميت ياو 3 شحول وسكع مسافريو سكاب جزاز من 3 شحول ونا حزن أبنت مالتي
ሓደ ሰብ ሳሎን ሰፊሕ ይገብሮ ሓደ ሰብ ፀቢብ ይገብሮ ሰራቢስ ከዓ የፅብብ የስፍሕ እዩ እሞ ንደምር ረቢ ሞባይልና ጌርና ማለት እዩ ሳሎን ሕዚ 5 ብ6 እንተይልናያ 5 ክራባሕ ብ6 30 ካሬ ትመፀላ ማለት እዩ ሕዚ ናይ ሳሎን 30 ካሬ ንሄና ክድመር ንብል እሞ መደቀሲ 3.65 ክራባሕ ብ5 ንብል ማለት እዩ 48 ካሬ ክድመር ንብል ክሽና 2.20 ክራባሕ ብ3.65 ንጎኒ ማለት እዩ ወይ 3.5 ወይ ከዓ 4 ሜትር እያ ትኸውን ዝሮ ከምዚ ገይረ ሓሲበያ እኒኹ ካብኡ ድማ ሰርቪስ 3.65 ክራባሕ ብ3.30 ማለት እዩ 68 ካሬ መፅያትላ እኒሃ 68 ካሬ ናይተን ምንድብሬትን ዝበላ ብቻ እየን ማለት እዩ ኣብ መደቀሲ ግን ንእሽተ መስፋሕ ቢላ ሓሲበያ እየ ዝሮ ሰራሚክ ክስበር ይኽእል መንገዲ ኣጋጣሚ እቲ ሰራሚክ ዝኾነ እንትን ዝተሰባበረ ክህሉ ስለ ዝኽእል ዝተወሰነ መልክዑ ትርፊ ንገዝእ ኢና እና እታ ትርፊ ኣብታ መደቀሲ ተስፋሕ ኣቢላ ሓሲበያ እየ ዝሮ ግን ናይ ክሽነ ናይ ሳሎን ናይ መደቀሲ ናይ ሰርቪስ ናይ 4 ክላስ 68 ካሬ መፅየኒ 68.325 ማለት እዩ እዚአን ድማ ብክንዲ ነባዝሐን ብቲ ቀዳማይ ሰራሚክ በቲ መንፀባረቕ ዘልኩም ብ2900 ማለት እዩ ዝሮ ብዘይ ትራንስፖርት ግን ክንደይ መፅእኒሆ 2900 198,000 መፅእኒሆ ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ እንታይ ይቀረና ኣሎ 2 ሽንት ቤት እዚ 198,000 እኒሆ ዝሮ ንሒሳብ ክምችወና 200,000 ኩላ እያ ናይ 800 ልዩነት እምበር ያው ዳርጋ 200,000 መፅእኒሆ ሕዚ እንታይ ንሓስብ ይመስለኩም ናይ ሽንት ቤት ማለት እዩ ሽንት ቤት ሕዚ ናይ ደገ ንጎኒ 0.85 ተኾይና ንቁመት ከዓኒ 2 ሜትሮን 50 ተኾይኑ ክራባሕ ብ2.50 ማለት እዩ ተኾይኑ ካሬኣ 2.125 ትመፀላ እዚኣ ናይ ምንድብሬታ እያ ማለት እዩ ክራባሕ ብ2200 እኒሆ ናይ ምንድብሬት ሰራሚክ እና ናይ ግድግዳ ማለት እዩ ብ2200 እንደ መፅእልና እኒሆ 4,675 ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ ናይ ጎኒ እኒሆ እዚኣ ናይ ምንድብሬታ እያ ናይ ጎኒ እኒሆ ሓዚ ብሰለስቲኡ ሳይዝ ተሓንቲ 80 እያ ኢልና እያ ንቁመት ማንኛውም ሽንት ቤት ቆንጆ ገርኩም ክትሰርሕዎ ተኮይንኩም 1.80 ይመፅእ ሓደ ሰብ ደግሞ ቅርሺ ዝረኸበ ካብ ጫፍ እስካብ ጫፍ ይሰርሖ እዩ ሰራሚክ ግን ደግሞ እንታይ ሰራሚክ የግበረኩም ሓደ ሰብ ካብ 1.80 ንላዕሊ ቁመት ኣይወፅእ መቸስና ታሻወር ማይ እስካዕ ትነኽኣ ድረስ 1.80 እኽልተ እያ ብዙሕ ንላዕሊ ሰራሚክ ግን ክትወፅእ ግዴታ የብልኩምና ብ1.80 ገይረ ክሰርሓ እየ ማለት እዩ ኣብዚ 4,600 እኒሄና ስለዚ 2.50 ኢልና እያ ንጎኒ ቁመት ማለት እዩ ካብኡ ንላዕሊ 1.80 ኢልና እያ ክራባሕ ብ1.80 ማለት እዩ 2.50 ክራባሕ ብ1.80 4.50 መፅያ ካብኡ ደብል እየን ብክልቲአን ሳይዝ ማለት እዩ ክራባሕ ብ2 ንብሎ 9 ካሬ መፅእልና እኒሆ ማለት እዩ 9 ካሬ ካብኡ ሕዚ ሓንቲ ሳይዝ ተቀሪና ኣላ ሓንቲ ሳይዝ ደግሞ 0.80 ክራባሕ ብ1.80 ማለት እዩ እንደይኸውነላ 1.44 ክድመር 9 ስለዚ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ናይታ ሽንት ቤት ግድግዳ ብሰለስቲአን ሳይዝ ብ1.80 ቁመቱ ገይራ 10.44 ካሬ መፅእኒዮ ክራባሕ ብ2,200 ንብሎ ማለት እዩ 2,200 22,968 መፅእልና እኒሆ ናይ ምንድብሬቱ ከዓኒ 4,600 ኣለና ክድመር 4,600 ማለት እዩ 27,568 ይቃርየና ኣሎ እንግዲህ ኣብዚ ምንድብሬት ብቻ እዩ ሕፃ ዝሕወሰ እምበር ግድግድኡ ብስሚንቶ ብቻ እዩ ዝስራሕ ስሚንቶ ቢያንስ ሓደ ኩንታል ይኣክለና እንተልና ኣብዚ ሕዚ ዕዳጋ 2,500 ግን ደሓን
بشحن حمشتن جرنا نحسب بمو كدمر شحن حمشتن ميتين كنت على تأخل أيها ذو القمة النهني زر بقى عسران شعاتن شحن سان شو منتن قرشي متنيو سالسا شحن وهلمو ني سرحتنيا خعني ككمبوت ايو ابزي حزي نكاري كلتا كاري يمسرحوا مالتي كلتا قرشي كلتا 50 يمسرحوا اكالي بوتا دمو يفلاليو ككمبوت مالتي ان دقع بيت وي معري بزي ني سرحتنيا سالسا شحمت يعني سيراميكا سيمينتو كلها ملا نجر سالسا شحمت يعني زي انا يدق شنتي تيجي حسيبه يعني خو نايوشت شنتي بيت رمو كم صفحات يزرزرون هي 140 كاري بزح الصراحة جن كلتا مترو بمترو 50 ويكعلي مترو 80 بمترو 80 ببزح الصراح مترو 80 بمترو 80 مالتيو إن السوق كافتنا يلقى بزح أي وصل أنت مساس عليه 30 قرنا نحسبه ما 30 مزينها 30 كدمر أبناء سيراميك كلتا متر شحنيرنا كلتا ميتن سوسان شح مالتيو كاوغن ازينا يجزاوت سيراميك نحاس وخلنا مالتيو سمينتي حسبنان حشواي حسبنان حشوا بطعم يزبلع مكنياتهم مالتيو معص لو نيت معصو مع رباران سنخت مزب بفلاي دم حماق معصتو خير مو حصان سمينتن بطعم زلعكا بايزوي ابرق خيكم كذا تسرحا مالتيو نسيراميك تحساب غيركا سرحا لي كي ينوح كي يحصر بلو تايريو عمريت سيراميك جبرو خلي تحت سيراميك تاينيو كونديت زبهارنيو كونديت كابوتانا بوتا يزورمو زي ناي انتن ناي سوكيت ريو ناي تخوى نقر نخكفافل مالتيو تا سوكيت نسادومو سيراميكيات قبر عفتا لعلي كونديت حوت ان سمينتون جيركا كاو سيراميكيات قبرانا ناي تا كونديت تيكنس اسكاب شدش اسكاب شوعات سنتيمتر يا مالتيو انا بيانس تا معصو كونديت جيرو حوت انا خمال مستمعصو بالانس نخقبر انتا حفيا بطعمي شو منتا سانتيم كقابر علوه تايرقا 10 سانتيم 15 سانتيم تقين بطعمي زلعكانا مع زوج تسرحة خلاخن سيراميك جورا ليا سلازي كونديتون كنصفوي بتحتي ناي كونديتنا ناي سيراميك تحساب غيركا كيت عبيلي معصو بالانس بقى صبو حصان سميتن كيبلعني صبو كيكا سرح اللي يولوا جو سرحتنيا بعلمياتو خينو صبو كيرن سرح لكم كادا سيراميكو قاليهم سيراميك جبر لي جبرن اي فلطون يتحتون دغنا مديسكات معصو نقيلكا تبيجدو قاليهم كعني سيراميك بمقبار جبر اي تحساب غيرهم لعلي جورو اسكا 15 سنتيم يوصوا نعو ختمالو نتمعص نختركو نياتو معص كفت خين بتحتي حد نجارات زبارة عن نجار زناخس نجار لي خاطوكم يخل تايرقة بقى من معينة زيت أتو ولا تعص زيت أتو بقى اللي خخيلات الصراحة لازم تمعص إنه سمع رز كعت جورو حوز الناس مين بتعمل زلعكم لو حوز أنا بيجوكن اللي يجزء اللي حوز هو سمينتو إنه كنت على اللي يجزء اللي بتعمل كبارينا سلازم بتعمل بعل المياسر كليكم معص الصراحة صبوا غير كسر اللي بقى تسانتي مسي كاو شو من تسانتي بتحتي بلعله قبراي ولن كاو شو من اسكاب تشعت بك شومنت تزقبراس اخلت مالتينا كم زي كلكم يفوتوا سلازي حوصا بزي كاميرا مالتي بزي كاميرا نربعتين كلاسنا كلتين شنتيت قماش بياجو تاي قماش بياجو بقى قماش بياجو انت جزيخون كم معصو يزرزرو قماش انت جزيخون أفرسات أخلكم يا بق أود يختب لحنكو يختب لا زرزر جن مرامس لازنيو حدا بياجو حس أتوردمو مس مروو مستوشتو أزبيو يز أخلكم جماش بياج أنا حزوريده مالتيو من ميترفن اليوم كاوزي ناي 00 أرز بحال كاو غيرنا له إنا سلازي لك عبيت وي معري حدا بياجو توردمو نمرباغو نهيكم محرد نهيكم كاو نخل لاملو يا أخلكم تترفدمو سيترفكم له مالتينا سلازي كلتميت سنشح دميرنا نيرنا كاو ناي حصاواغا حدا بياجو حوسلو كاو سيمينتا دمو اسكال 25 كونتال مالتي نغيركم يخكمتك ناس نايت معصو نايتي سيراميك موليتو كندايو بزي قدس زرزر جن سيمينتو اسكال 25 كونتال كودكم يو 25 كونتال كلكم كلو ككم مسرارحو انديو ككم جزء كاو بلعلي ايوس خكمن 25 كن زي كتودو تخلو زرجن 25 كنتال تمصما تأخلكم يا تأنست تترف دم السين خالي يسرحكم توعلوا مالتيو سلازي كم زي مثلني 25 كنتال سمين تواقع حوصلو
أفتلع لي خلتي 160 شح مالتيو ناي حدا بياجو حوزة يا كم واقو كم وقتو سمينتون بقولك أنا 15 كيلو كم وقتنا كم واقو تحاوسلو تدمر لتخليهم كان يسرحتنيا كم بوتو أبزيز كان 150 كل 100 قرش ونزوللو 150 ونزوللو كم يمكن سيراميك مسرح مالتيو نحنت سيراميك نحنت كاري 3 قرش ناوزاكم أمها 3 قرش نيتا سيراميك يامبر بقولك أنا يسرحتني نيو بقولك أنا يحس أن سمينتو نيو بتحتي 4 حنت كاري نختن صفوسيس كاو سمينتاس كاو حس كاو سرحتني أنا حنت كاريس 4 تتقرر لا يقرمكم من بسرعة تقريبك أنا يسمينتو نيكز عم زحاويسكم مالتينا سلازي انت حنت سيراميك نخنصف زخل شحات توصيخم ناي 10 قرشي ناي 30 قرشي ناي 50 قرشي بعلمها تخراخيركم زي كون سرحتنيا مصيخم سيراميكن كيتبلاشو اب سيراميك منصح بطعم ጥንቃቄ እዩ حزة حدا سيراميك نيو بتحت ماي كاوي كعني سمينتو بزيس مجمري حشوانا سمينتو دبالي همزي بالانسي يقبروا نتي سيراميك زي ود أصار جزء كيهلو ما يستخلوا من لقيته هلك ما يستخلوا كاو عنتي سر انت سيراميك مستحز أجهز التحزر مو سمينتو بتشا بزيز أمن وينو يفسسلو يما أطرابي لمنا نسو تزيجي رملو دحرق زيت هاي يخون كم زي وقع تبلا خلها لك خورة دي لين حاجة الكورة يقدر كومي بقى خورة يزوق بزعم يقع جامع مرقص تبيلكم معلس جل إذا كان زجنا تعين حمن كتوقعوا جل بالودا كومي جل زل تاير أخو متوقعين بقالي للسبارن زبالة شوني أنا حد زي فلت إنه تلا مرت اليوم ويكعقد ليش خوني خلو كي يبلاش لكم عشرة 3 بتيحكم بعد ما كي تدارا تعي بعد ما جوز كم بعد جيرو يسرح يخم تنزل لكم ترى بحس صار تمسيهم ود بالله كاري تروحوا خيدي قرش المزح دي ولا سرح طفي وزيك خوني خال جندما بقى خمزي تعيسى بقى كم بعد تسرح طفي وقوم زي كنا زي نخو يوز قرش ترف نخر هنا كالنك خريم زقاي مثلا نسلازي دحنا قرش تحيزم دما دحنا قرش خفلنا ليز بقيرك صرح يلم دما ترقاقي أنك صرح ويخالي يوما نستوسن قرش لكم من سنحتنا كي تكراخلو أب سيراميك بتلي مالت عم تنقا أزلينا أنا زرزرت عسرحتنا جيرك مسح وسيراميك تنقا يزليو أنا እንግዲህ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ከምዚ ኣትመስል ቀጻሎ ሞ ናይ ኮንዲክት ዝርጋሕታና ናይ ማይ ዝርጋሕታ ደሞ ብዝተኸኣለን መጠን ብቪድዮ እናቐረጽኩ ክሰርሐልኩም እየ ማለት እዩ። ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ግን እዚኣ ትመስል ነይራ እንታይ ተሰሚዕኩም ብኸመይ ሪኢኹሞ ከቢርኩም ዶ ሓሲርኩም ኣነ ብትኽባር ብትዘሎ ዕዳጋ እየ ሓሲቦዮ ከም እግዚኣብሔር ፍቓድ ድማ ፈጣሪ እንታይሰኣኖ ዓድና ሰላም ድሕር ደኣ ኮይኑ ክቐንስ ይኽእል ኣብ ዝቐውዖ ከባቢ ክቐንስ ስለዝኽእል ኣይትጨነቑ ምክንያቱም ሰራሚክ ብ2009 እየ ሓሲቦዮ እንታይ ይፍለጥ ና2000 ናብ 2009 ናብ 2005 ክወርድ ይኽእል ዝረዝረ ግን ኣፍታ ዝንሄት ኣፍታ ሓዚ ዝንሄ ሰዓት ዋጋ እየ ዝነግረኩም ዘለኹ እምበር ምናልባት ኣብ ዝቐውዖታት ክሓስር ይኽእል ስሚንቶ ሓዚ ኣብ ቀውዖ ክሓስር እዩ እግዚኣብሔር ይመስገን ስሚንቶ እኳ 5000 ክበፅሕ ነይሩ እግዚኣብሔር ኢኹም ስሚንቶ 4500 በፂሕ ነይሩ ግን ድማ ኣብ ቀውዒ ናይ ውሽጢ ዓዲ ስለዝኾነ እሞ ከዓ ሓዚ መሰለ ስሚንቶ ሓንቲ ፋብሪካ እያ ነይራ ኣብ ትግራይ ካልኣይ ፋብሪካ ይስራሕ ስለ ዘሎ ክልቲአን ፋብሪካ ጽቡቕ ጌረን ተሰሪሐን ብዘይ ምቆራፅ ክቕንስ እዩ ስሚንቶ ሕዚ ስሚንቶ በቃ ኣይትሕሰቡ ግን ወቕቱ እኒሄዎ እዩ ክረምቲ ኩሉ ግዜ ስሚንቶ ማለት እዩ ኩሉ ግዜ እያ ለንዘን ብቻ ይኾነትን ለንዘን 5000 በፂያ እምበር ኩሉ ግዜ ስሚንቶ ኣብ ክረምቲ ይሰኣንን ይኸብርን እዩ ሞ ብዙሕ ኣይትጨናነቑ ኣብ ቀውዒ ብደንብ ስርሑ ክሰርሕ እዩ ሓጋይ ስለ ዝኾነ እቲ ፋብሪካ ከም ድሌቱ ስለ ዝሰርሐልና ብኡ ልክዕ ድማ ብዝሕ እንድሕር ስራሕ ኮይኑ ክቐንስ እዩና ብዙሕ ኣይትጨናነቑ ላብ ስሚንቶ ጥርሒ ዓዲ ሰላም ይኹን ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይና ግን ንስኻትኩም ገዛ ተስርሑ ከለኹም ወቕቲ ፍላዩ ኣብቲ ሕሳር ግዜ በቃ ናይ ምስራሕ መደብ ተህሊኩም መፍቲ ሕሳር ኣብቲ ዝሓስረሉ ዝኾነ ይኹን ሕሳር ተሪኢኹሞ ካብቲ ዝነበሮ ዋጋ ወሪዱ ሓሲሩ ተሪኢኹሞ ገዚእኹም ምቕማጥ ካብኡ ከዓኒ ንስኻትኩም ኣብቲ ኩላሙሉ ገዚእኹም ዘጠራቐምኩምሉ ግዜ ምስራሕ ማለት እዩ እምበር ኣነ እዚኣ ወርሒ ተዘይ ሰሪሐ እያልኩም ገንዘብኩም ኣብ ዘይኮነ ሰዓት እንድሕር ተጥፍእዎ ኮንኩም ትኸስሩ ኢኹም ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩም እየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ኣይትረስዑ ሰሰናይ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ሓሳብ ሪእትኹም ድማ ኮሜንት ጻሓፉለይ ማለት ዝተሰማዕኩም ነገር ተልዩ ወይ ከዓ ኣነ ዝተጋገኽዎ ጌጋ እንድሕር ሃልዩ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይኹም እና ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን
ሰሰናዩ ባይ ባይ